جربت قبل كده تحس ان روحك بتتسحب منك، نفسك بيضيع، اطرافك بتبرد وكأنه الموت بيجري في جسمك، مش عارف حتى تاخد نفسك، عرق، دموع، فزع، خوف، بل رعب. جريت على اقرب مستشفى لكنك كنت بقيت كويس جسديا، بس كويس، لكن نفسيا لسه مرعوب. عملت كل التحاليل وقالوا لك ان كل حاجة تمام، مفيش اي مشكلة. مفيش اي مشكلة؟ ازاي مفيش اي مشكلة؟ كل حالات الرعب والخوف والذعر اللي انا كنت حاسس بيها دي ايه؟ دي حاجة نفسية يا فندم، حاجة نفسية. انا كنت هموت حرفيا، ازاي بتقولوا لي دي حاجة نفسية؟ اللي ما شافش رعب البانيك اتاك ربنا رحمه. ولكن مع كل الرعب وكل الفزع بتاع البانيك اتاك، نوبات الهلع، عايز اقول لك ان هي فعلا مشكلة نفسية، فعلا بتتحل بمنتهى البساطة. عند وقت معين، حدث معين، المخ بتطلع منه اشارات غلط مش في محلها. الاشارات دي بتروح لاعضاء كتير جدا في الجسم، وللاسف كل الاعضاء بتستجيب للاشارات اللي جاية من المخ. مش بتستجيب استجابة عادية، بتستجيب باقوى قوة لديها. النفس سرعته بتزيد، تتضاعف 10 أضعاف، دقات القلب تزيد، حدقة العين توسع، أطرافك تبرد والدم يبدأ يتسحب منها، نفسك يبدأ يتسحب منك وكأنه شبح الموت. وأوقات بتحس بدوار عدم اتزان ودوخة، وأوقات كتير ممكن تفقد الوعي. بتعدي نوبة الهلع زي ما أي حاجة بتعدي، لكن مش بتعدي معاك نفسيا. نوبة الهلع بيبقى ليها مشكلتين رئيسيتين. أول مشكلة ألمك النفسي أثناء النوبة نفسها الذي لا يوصف. تاني مشكلة بتسيبها معاك إنها بتسيب أثر سلبي معاك، بتخليك مرعوب لا تحصل لك تاني وانت لوحدك، لا تموت محدش يلحقك، مش هتبقى عارف تعمل ايه ولا تتصرف ازاي، بتبقى خايف نفسيا لا تحس بنفس الاحساس اللي انت حسيته في المرة الاولى. بتسيب معاك هاجس ممكن يصحيك من النوم في اوقات كتير جدا. دي نوبة الهلع باختصار، وربنا يكون في عون اللي عندهم نوبة الهلع او نسبة. مش لازم كل الاعراض اللي قلنا عليها يحصلوا مع بعض، ممكن عرض 2 3 على حسب قوة الاشارات اللي جاية من المخ وراحة الاعضاء، وعلى حسب استجابة الاعضاء، وعلى حسب خوفك انت ورعبك من الموقف اللي جاب لك النوبة، اللي جاب لك البانيك اتاك. ثالث حاجة معانا هنعملها واحنا بنتدرب ان احنا يعني نقلل الاتاك تماما بشكل كبير. ايه الحاجة دي؟ خلي معاك كيس بلاستيك في معظم الوقت. لما تجيلك النوبة او حسيت ان هي هتجيلك هتعمل ايه؟ هتطلع الكيس وتخليه قدامك كده، تمام؟ مش كده علشان ما تتخنقش، كده، وتتنفس وتطلع فيه النفس وتسحب منه النفس، تطلع فيه وتسحب منه، يعني عشان ما تحسش ان الموضوع صعب. اي كيس فاضي هتعمله كده. طيب ده فايدته ايه؟ انت بتطلع ثاني اكسيد الكربون، السي او 2. السي او 2 بيلعب دور مهم جدا في ارتخاء عضلات الرئة، في ان هو يخلي النفس اللي بيتسحب وانك مش قادر تتنفس، لا مش هتحس بالكلام ده. فانت كده سيطرت على نفسك، اتنفست من الانف، متدرب على النقطة الاولى، ولسه في نقطة تاني وهنقولها رائعة. هتلاقي الموضوع مفيش، يعني مش هتلاقي اتاك بإذن الله. رابع حاجة معانا، عود نفسك برضو في الوقت الكويس انك تعمل مديتيشن. التأمل، المديتيشن اللي هو التأمل في اي مكان فاضي، تقعد ساكت صامت مركز على حاجة معينة قدامك بدون كلام، واقعد زي ما انت عايز، ربع ساعة، نص ساعة، ساعة، اللي انت عايز، وركز بس كأن في وردة قدامك، قلم، زهرة، بحيرة. لازم تدرب نفسك على المديتيشن اللي هيخليك انت متحكم في مخك، بيقوي سيطرتك انت على جسدك، مش العكس، مش ان يبقى جسدك هو اللي مسيطر عليك بنسبة 100%. الحلول اللي بعد كده معانا حلين 3 طبيا، هنسيبهم لفارماكولوجي لكن هنقولهم هنا سريعا. ايه هي الحلول دي؟ رقم 1، لازم تشرب عصير الخضروات كل يوم الرائع اللي بيظبط برضو اعصاب جسمك. اي خضروات داكنه خضراء، خس، جرجير، بقدونس، كزبره، بروكلي، شبت، خيار، اي حاجه من الحاجات دي، واضربهم مع بعض في الخلاط مع ميه عليهم ليمونه كبيره، واشرب كل يوم كوبايه، كوبايتين، كوبايه الصبح وكوبايه بالليل. تاني حاجه، حاول تصوم. الصيام بيقوي الجهاز المناعي وبيحسن قوة الأعصاب، بيخلي أعصاب الجسم
تنور، يا اما تعمل الصيام الاسلامي يا اما تعمل الصيام المتقطع اللي قلنا عليه. اخر حل معانا هات فيتامين ب المركب من الصيدليه، فيتامين بي كومبلكس، وخد حبه كل يوم، وركز على اكل الكبده الحيوانيه، من الحاجات الرائعه الكبده الحيوانيه عشان فيها برضه فيتامين بي، فركز عليها. كده 90% من الحل. فاضل لنا خطوه واحده رائعه. ايه الخطوه دي؟ انا عملت يا دكتور اللي انت بتقول عليه دول يومين 3، بعدها هعمل ايه؟ الخطوة الأخيرة، اخلق موقف كاذب لنفسك، موقف نوبة هلع كاذبة. تخيل انت بتخاف من ايه، خلاص انت ما شاء الله عليك دلوقتي تيقنت بواحد واثنين وعملت الحاجات اللي قلنا عليها فوق، مش عايزين نعيد الكلام. خلاص اخلق موقف نوبة هلع. انت بتخاف مثلا من شرب المية مثلا، اشرب مية وتخيل ان انت هتجيلك نوبة هلع حتى لو ما جلكش، واعرف ازاي هتتصرف فيها. من النفس الجيد، انك تتنفس في كيس، انك تتنفس ببطء ومن انفك. اخلق موقف كاذب كأن بالظبط انت في النوبة، وشوف نفسك هتتصرف ازاي. لو عملت الحاجات دي خصوصا اخر مرحلة دي، صدقني انت دماغك اصلا حتى لو اتحطيت في موقف فعلا في نوبة حقيقية هتجيلك نوبة، دماغك مش هتستجيب، المخ مش هيدي اوامر، لان انت اقنعته طوال فترة فاتت ان دي مشكلة نفسية ما فيهاش اي مشكلة، مش هموت عادي، دي حاجة بعدي منها وبتتكرر. لا ده انا هتنفس ببطء، هتحكم فيك. من الصيام هتكون متحكم في اعصابك وفي جسمك. بالنفس هتكون متحكم في CO2 وعارف ازاي تظبط النفس وما تخلوش يروح منك. فتلاقي الموضوع بسيط، حتى لو في الاول حصل بنسبة هيبقى في نسبة صغيرة قليلة، بعد فترة خلاص تدريجيا خلاص تقدر تتخلص منها بشكل نهائي وتام بإذن الله.